السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لا بارتي الشابيتر الاولى في لا كونتابيلتي جينيرال اللي هي لو بيلون. الوغ اون كومونس. Le bilan traduit l'image patrimoine de l'entreprise à une date donnée. يعني لو بيلون شنو هو لو بيلون؟ هو كيعطينا واحد ليماج، واحد الصوره ديال الممتلكات ديال لونتربريز في واحد لا دات اللي هي دوني بيان سور. الوغ اون كومونس. لو بيلون il correspond l'actif et le passif. يعني اش قلنا هنا البيلون فيه جوج ديال الحوايج، فيه لاكتيف و لو باسيف. لاكتيف سينيفي هو لومبلوا و لو باسيف هما لي ريسورس، سيتادير بان لاكتيف اللي هو لومبلوا هما ليتيليزاسيون ديال ديك الفلوس اللي في لونتربريز. يعني بحال باغ اكزومبل شرينا ماتيريال ترونسبور، هذا امبلوا حيت شريناه utilisation كتيليزي لونتربريز. و لي ريسورس هما منين جاتنا الفلوس. بالنسبه لاكتيف و لو باسيف عندهم دي كونت، فيهم لي كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4 ايتترا. الوغ غنديرو على واحد باش نبسطوها دي مانيير سامبل، باش كاع لي ستوديون يعرفوا لي كلاس فاسيلمون. غنديرو على شكل 5 وغنبداو من هنا. هاد لا بارتي هادي قسموها، هاد لا بارتي هي الباسيف وهاد لا بارتي هي لاكتيف. الوغ كنبداو من هنا 5 على شكل 5 1 2 3 4 5 اي 5. هادي كامله باسيف وهذه كامله اكتيف. الا بدينا من 1 2 3 4 5 و5 يعني 1 فينونسمون بيرمانونت. هنايا اكتيف ايموبيليزي، هنايا اكتيف سيركيلو اللي هو كلاس 3. يعني فاسيلمون كنعرفوا لي كلاس 1 راه ديال الباسيف، 4 ديال الباسيف و 5 ديال الباسيف. وهنايا 2 ديال لاكتيف ايموبيليزي، 3 اكتيف سيركيلو و 5 تريزوري اكتيف. هنايا كلاس 1 فينونسمون بيرمانون، كلاس 4 باسيف سيركيلو و تريزوري اكتيف باسيف. الوغ دابا غادي نشوفوا كل وحده غادي نديطايوها، نعطيو واحد ديفينيسيون ديالها. لاكتيف موبيليزي كيفاش نفرقوا بين لاكتيف موبيليزي و اكتيف سيركيلون و تريزور اكتيف، وكيفاش نفرقوا كيفاش نعرفوا باننا في فينانسمون بيرمانون ولا باسيف سيركيلون ولا تريزور باسيف. حنا غادي نشوفهم دابا ان شاء الله. دابا غادي نشوفوا ديتاي ديال لاكتيف ومن بعد ديتاي ديال الباسيف. بالنسبه ديتاي ديال لاكتيف قلنا اكتيف ايموبيليزي. اكتيف ايموبيليزي هو لي زيليمون دوغابل، يعني لي زيليمون اللي كيكونوا سوبيريور ان نون، يعني كبر من لا دير ديالهم كبر من عام. الوغ بالنسبه لهاد اكتيف ايموبيليزي نعطيكم اكزامبل بحال ماتريال ترونسبور. مثلا ماتريال ترونسبور لونتربريز شرات ماتريال ترونسبور ولا ماتريال بيرو ولا ماتريال انفورماتيك ولا هادشي هادو كاملين داخلين في اكتيف ايموبيليزي، حيت لا دير ديالهم كتكون كبيره بزاف. دونك نمشيو لاكتيف سيركيلون. L'actif circulant comprend les éléments faisant partie du cycle d'exploitation. C'est-à-dire بأن هذيك les activités اللي كدير l'entreprise هنا كيكونوا يعني زعما قلت لكم يعني هاد لي زيليمون كيكونوا داخلين في لاكتيفيتي ديال l'entreprise. بحال باغ اكزومبل ستوك. ستوك دو مارشانديز. نمشيو تريزوري اكتيف. تريزوري اكتيف هو كلاس 5، ولكن باش كنفرقو مع باسيف كنديرو 5 1، يعني الغيبريك ديالو 5 1. تريزوري اكتيف كوريسبون لي ديسپونيبيليتي، هما هذوك لي ديسپونيبيليتي ديال لونتربريز بحال لا بنك بحال لا كيس ايتترا. الوغ نمشيو دابا لو باسيف. الباسيف قلنا هما لي ريسورس. الباسيف هادو اكتيف قلنا لي زومبلوا، وهادو باسيف لي ريسورس. الوغ فيها فينانسمون بيرمانون كلاس 1 فينانسمون بيرمانون. لي ريسورس دون ديسبوز لونتربريز دين لونغ ديوري، يعني هادوك لي ريسورس اللي كيكونوا عند لونتربريز في واحد لا ديوري اللي هي سوبيريور ان نون طويله. بحالاش بحال لي كابيتو بروبر باغ اكزومبل. لي كابيتو بروبر
les résultats, etc. Alors, on continue. Monsieur d'abord, le passif circulant. Le passif circulant correspond à toutes les dettes inférieures à un an. Comme par exemple des fournisseurs. يعني منك تكون الشركة منك تكون الشركة كتسهل الفورنيسور. دونك هادي راها كتكون اكتيف في الباسيف عفوا باسيف سيركيلو في كلاس 4. كندوزو بلون كونطابل كنقلبو البلاص 4 كنلقاو ديت فورنيسور ولا ديت دو ليطا كنلقاو الكونت ديالها. نمشيو للكونت الاخير اللي هو كونت 5 في باسيف سيركيلو الريبريك ديالها كيكون 5 trésorerie passif. On a des ressources à disposition de l'entreprise pour une très courte durée. يعني la durée qui est inférieure à un an. Par exemple, crédit discount. أتمنى يكون الفيديو عجبكم و bonne chance et bon courage.